بسم الله الرحمن الرحيم. احنا كنا هضرنا وصرحنا باللي نخدموا في السرية التامه، وهاو هاهم كما يقول لك اجابه. الحمد لله، تعبنا، ومن هذا المنبر نطلبوا الشفاء للرئيس اللي ربي يشافيه ايضا، ان شاء الله بربي يعاود يولي لارض الوطن بصحته سالم بكل خير. وكان واقف على كبيرة وصغيره، كنا نقعدوا في الاتصال، كنا نخدموا معاه في الاتصال، même كان مسكين في حاله، ربي يشافيه، شيء صعيب، mais الحمد لله. وراكم تشوفوا في الفرقه، الحمد لله يا ربي، الحمد لله باش تتقلنا على لاعبين كيما هذو جايزين، الله يبارك، في فرق كبيره. الحمد لله يا ربي، ربي يقدرنا ووفقنا والحمد لله. الرئيس بخصوص الاستقدامات، نجم نقولوا توقفات، غلقتوا قائمه، وكنتوا معولين تغلقوا قائمه. مازالوا لنا زوج، رانا معاهم في الاتصال ورانا معاهم في ال négociation. ان شاء الله بربي نغلقوها غدوه ولا بعد غدوه، نغلقوها خلاص، الحمد لله. بخصوص غياب اللاعبين بعنون؟ شوف، بخصوص اللاعب بعنون ولا رمزي، رمزي راهو جاي او عيط لي في التليفون، راهو لاحق هكذايا. هي normalement كنت درت، انا درت مع ركائز الفريق، درت معاهم قبل الحصة الاولى تاع التدريب، درت معاهم une petite synthèse تاع réunion هكذايا، وهضرنا باللي يا ودي حنا عندنا واسمو، عندنا اللاعب هو حمزة الوناس، هو اللي دخل في les contacts مع اللاعبين، وقلت له تتصل بهم. انا باش نجم نتصل بهم والله ما كنت قاعد، ربي راه عالم، ويتصل بهم يا خويا، وراهو عيطوا لهم، وراهو جا قال له ما راهو هنا، وقول له بعنون قال لك عنده ظروف عائليه. وكاين فانيك زوج لاعبين، واحد باباه مات الله يرحمه، ومن هذا المنبر كما يقول لك بصفتي كنائب رئيس وبالرئيس وبكل اتحاد اسره سريع مدينة البليده، كما نقول لك نطلبوا لهم من هذا المنبر، نطلبوا لهم كما نقول الله يرحمه والله يوسع عليه والله يوليهم بالصبر، وهذه هي الدنيا، ربي ما وعدنا بحين. شفنا بلي كاين تدعيمات في الوسط موجود. انا الدفاع عندي، الحمد لله، عندي الدفاع، الهجوم عندي والدفاع عندي، داير كل poste ب la doublure تاعو. الله يسلمك.